حبيبي الغالي، تأمل مشهد. قال صلى الله عليه وسلم: أتاني آتيان في المنام، قال فابتعثاني، قال فانطلقت معهما فإذا برجلين أحدهما مضطجع والآخر واقف عند رأسه بصخرة. تخيل مشهد، واحد مضطجع من سدع على ظهره، والثاني واقف فوق رأسه بصخرة. هذا الرجل واقف يأخذ هذه الصخرة ثم يرفعها فوق رأسه ثم يرفغ ويرمي بها رأس هذا الرجل المضطجع، فينفلق رأسه فلقتين، فيتدحرج الحجر فيأذن الله لهذا الرأس فيعيد كما خلق ثم يعطيه الضربة الثانية، فينفلق رأسه فلقتين، فيتدحرج الحجر فيأذن الله لهذا الرأس فيعيد كما خلق ثم يعطيه الضربة الثالثة فينفلق رأسه فلقتين، فيتدحرج الحجر. الله أنا مشهد يخوف. تخيل لا قدر الله واحد يأتيك فوق رأسك وأنت حي أو نائم ثم يرفع رأسك بلكة ولا ببلاطة ولا بصخرة. النبي صلى الله عليه وسلم خاف فزع، قال ما هذا يا جبريل؟ قال انطلق، يعني بعلمك بعد شوية. قال ما هذا يا جبريل؟ وش السبب؟ اسمع أخوك، السبب هذا السبب اكتب في قلبك، ذكر بنفسك. إذا سمعت المنادي ينادي حي على الصلاة، حي على الفلاح، ترى يناديك أنت، لا تلتفت لا يمنى ولا يسرى، تعال أنت على موعد مع الله. يا أخي احترم مواعيدك مع الله يا أخي. أصبح آخر شيء تفكر فيه هو الله. اسمع السبب وش هو؟ ما هذا يا جبريل؟ قال هذا الذي ينام عن الصلاة المكتوبة ويرفض القرآن. يعني والله أنه يصلي، لكن يصلي الفجر مع الدوام، يصلي العصر بعد المغرب، يعني ما يحترم مواعيده مع الله. هذا رجل ينام عن الصلاة المكتوبة، فكيف برجل لا يصلي؟ حي على الصلاة، حي على الصلاة.